السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى هاد la vidéo تلقاكم بخير وعلى خير في احسن الظروف. ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد les sérums هادو ديال الشعر. ها هو كيراتين، سميتو كيراتين، وفيه هاد الزرق هذا كولاجين، هذا كولاجين وهذا سميتو كيراتين. غزالين، ثقيل في la texture ديالو، ثقيله، كيجيو غزال في الشعر. ريحته خطير، الريحة ديالو كتخلي الشعر، ماشي الريحة ديالو تخنقاك ولا، ريحته زوينة زعما. على العموم الريحة ديالو غزاله، ريحته زوينة. ملي كيقرب انا يسالي ليا كنزيد فيه شوية ديال الزيت ديال جونسون. احسن زيت للشعر راه هي جونسون. حيدو الزيوت كاملة، داكشي كله. غير انا بالنسبة لي انا كتجربة لجميع الزيوت، ما خليت اوريفلام، افون، داكشي كله، احسن زيت هو جونسون، واحسن مرطب لليدين والرجلين هو جونسون. انا كنرطب به يدي ورجلي. احسن مرطب لليدين والرجلين والعنق هو جونسون. ولا داومتي عليه البشرة ديالك كتفتح، كيولي عندك البشرة زوينه، ومع الوقت ملي مع تقدم السن البشرة ديالك ما كتجعدش، ما كتوليش، ما كتبقى شابه. البشرة كتبقى شابه واخا كديري 40 عام، كتبقى الوجه ديالك بحال عندك 28 عام. هادو احسن بودر للرجلين هما هادو. هذا راه قريب يسالي ليا، وواحد في ال rose حتى هو غزال. هذا ديال ال vanille وهذا ديال ال vanille وهذا ديال الخزامه، غزالين الريحة. عرفتي الرجلين كديريهم في التقاشر وتلبسيهم كيخليو ريحه غزاله. وهذا كنديرو انا البيطاني، كيشرب العرق وكيخلي الريحة ديالك فنه. هذا البيطان تيجي غزال. وبالنسبة لواحد الاخت خلات لي تعليق على وديت les écrans اللي درت، الواقيات الشمسيه، قالت لي حيرتينا معاك، ما عرفت شنو غادي ندير. المهم شكرا لك بزاف على التفاعل ديالك مع القناة وشكرا على التعليق ديالك. انا هادو كيصفيو البشرة عن تجربه. الشهر الاول كتبان النتيجة في البشرة الا داومتي عليه، وجوج سوايع كتجديه في البشرة. بالنسبة لهذا احسن واقي شمسي هو هذا عندي، هذا عندي احسن واقي شمسي. وهذا الشيء اللي كاين احبابي. نتمنى هاد la vidéo تنال الاستحسان ديالكم. واليوم هاد la vidéo غير باش نتكلم لكم على هاد les sérums هادو. هادو راه زاج، هاد les sérums هادو كيراتين وكولاجين. سيرومات دوزت انا بزاف، ولكن هادو زوينين للشعر وكيخليو رائحة زوينة في الشعر وما كيخليوش الزغبه معلكه وتبقى تلصق. هادو زوينين. واحسن زيت عندي انا للشعر هو جونسون، احسن زيت. وبالنسبة les poudres انا شاركت معكم les poudres هادو زوينين للرجلين، الريحة ديالهم الريحة عطيره، الرائحة ديالهم عطيره غزالين. حتى ديال داك ال rose ديال الورد الخزامه وديال ال vanille وديال الورد، هادو اوريفلام غزالين هادو. واحسن بودر للبيطان، حيت تما تيكونوا غدد حساسة في البيطان ديالنا، هذا احسن بودر للبيطان. واخا يكون هذا اوريفلام يقول لك بودر للابطين، لا، احسن بودر للابطين هو الجونسون. وهذا احسن مرطب لليدين والرجلين والعنق، حيت العنق راه دغيا تيتكمش، راه خطار. دوك المرطبات ديال العنق تيكونوا خطيرين، حيت ملي المراة كتوصل 40 عام راه الجلد كيتبدا يترهل، خصوصا الا كانت كدير مستحضرات التجميل بزاف. هذوك مستحضرات التجميل خطيرين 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 على البشرة. حذاري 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 ثم حذاري. الا ما كانش شي حاجة جوده وكانت شي حاجة بحال دابا هنايا راه ما فيش les colorants، 0% colorant، ما فيش الملون. هذا خصيصا للاطفال، والحاجة اللي مديوره للاطفال راه كتكون زوينة. هذا هو اللي كندير، كنرطب بين يديا ورجليا والعنق ديالي. وهذا كنديرو ملي كيسالي مثلا هاد les sérums هادو كيبداو يكملوا، تنبدا نكب فيه الزيت ديال جونسون ونخلطو ونبدا نستعملو على الشعر ديالي. هادشي اللي كاين احبابي، ونتمنى نكون فدتكم. وشكرا لكم على التفاعل ديالكم مع القناة، وشكرا للناس اللي زادت جديدة، مرحبا بكم. وكنعتذر على هاد الاصوات اخوتي، راه معلم عندي شي اشغال، وغادي ان شاء الله غادي نشارك معكم التغييرات اللي غادي ندير في المطبخ ديالي ان شاء الله بحول الله. ونتمنى هاد la vidéo ينال الاستحسان ديالكم، ما تبخلوش عليا بال like. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم.